عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من نهار الأحد ما يهمك. كالعادة les invités نتاعنا تعرفوهم تحبوهم، باش تزيدوا تتعرفوا عليهم، باش نعملوا معاهم برشا جو. نستقبلوا l'invité الاول اللي باش يكون معنا حلقة اليوم، ماستر سينا. سيرين ميلاد. سامي دريدي. ليديا أصلي. نتاعنا حلقة اليوم و bien sûr les chroniqueurs نتاعنا بيكا، مصطفى ورانيا. وهكا نكونوا كملنا التشكيلة نتاعنا نتاع حلقة اليوم تاع نهار الأحد ما يهمك. مرحبا بكم يا جماعة، شرفتونا بحضوركم. عندنا canapé مزيان برشا برشا، محلاهم les invités نتاع اليوم، محلاكم زاد الفوق زاد public، محلاكم زاد. Normalement عندنا كل شيء باش نعملوا émission sympathique وباش نعملوا برشا جو. فما اللي جاب حذانا قبل، فما اللي اول مرة يجيب حذانا، فما كان انت اول مرة تجيب حذانا يظهر لي. جاب حذانا قبل. لا لا، كان سامي ربي يخلص راحة، مع سامي ان شاء الله ربي يخلص وحله. ربي يخلص وحله. Mais اول مرة معايا. معاك انت اول مرة. ماستر سينا، باهي مرحبا بيك. ربي يخليك. انا جايينك، نحب نرحب قبل بسيرين. سيرين اخر مرة جيت وقتها بال titre اللي مازال كي خرج اللي هو بام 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 بام. وقتها رجعت لنا بتنتن. لا لا، اللي عمل succès كبيرة برشا، ونتصور ال public حبيتوها برشا. Non oui oui. ومن وقتها لتو سيرين خدمت برشا خدمة malgré اللي الظروف كانوا صعاب معناتها les artistes الكل، انت malgré ça خدمت الحقيقة. شنو الاعمال؟ شنو؟ لا عملت برشا برشا. اعمال في لبنان. شنو الاعمال؟ اعمال في لبنان. اعمال في لبنان وفي تونس، وفما حاجات يظهري باش تهبط قبل رمضان هكا ولا؟ فما برشا حاجات باش يهبطوا. D'ailleurs بعد بام بام خدمنا مطرد مع سانفارا ومع الناركو، وبعدها خدمنا هادي جي ارمستا وسي المهف encore une fois. Oui توا عندي برشا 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 beaucoup de projets مع بنديرمان، مع برشا برشا، باش ما ننسى حد معناها. يظهر باش ما تنسى حد il vaut mieux ما تسمي حد. ما تسميش voilà voilà. En tout cas برشا تيتروات جدد جايين مع اسامي كبار باش نسمعوكم بعد. سيرين vas-y. Donc حاولنا بعد بام بام نخدم على ال image اللي هي حاجة مزيانه برشا. Donc السادة المشاهدين ينجموا يدخلوا على اليوتيوب يشوفوا الاغنيات اللي بعد بام بام الكل، واكيد باش تعجبهم الخدمة على الاخر. Donc يوتيوب سيرين ميلاد. وسمعت اللي فما un spectacle كبير avec un grand show قاعد يحضر. صحيح. Avec un band هكا ولا؟ صحيح، هو الفكرة جاتني عندها برشا وخسارة اليوم ما بعد بام بام، خسارة ما ذامر. عجبتني ذامر. خسارة ما détail مهم. خسارة ما ضعفت برشا على فكرة انت ما شاء الله. خليتك تاك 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 تمام. سربي سربي. Donc توا وليت rappeur، نجم نكلاشيك في 30 secondes. هيا ورينا. Attention بعد خلينا نزيد نسخن الجو. Donc حضروا في spectacle جديد ان شاء الله. اليوم ما خلطناش باش نوريكم ال spectacle اللي نحضروا له، خاطر vraiment خدمة كبيرة برشا باش تكون. فما danseur ات، فما show كبير من الاول حتى للاخر، اللي هما ساعتين من زمان باش يكون فيهم show، باش نلعبوا على الضوء، على برشا حاجات حلوين برشا قاعدين ان شاء الله نحضروا فيه très prochainement باش يبدا موجود. voilà، اليوم جبت الاولاد معايا باش نعمل لكم هكا شوية ambiance وجو. نشوفوا ال band بعد، نسمعوا بعد، وان شاء الله ترجع بحذنا بعد ال spectacle هذا، ونتمنوا لك beaucoup de succès لل spectacle هذايا. نحب نرحب بماستر سينا. ماستر سينا صديقي، انا باش نعيط لك انيس ساعة ساعه، donc ماستر سينا الاسم هو انيس. انا خويا ملي كنت ما نحبكش تعيط لي ماستر سينا، تعيط لي انيس. نعيط لك انيس خويا صاحبي، نعرفك انيس واستانست بيك انيس. شوف الخو الخو صار، نحب نقول لك مرحبا بك في تونس زاده، مش كان بحذانا. نذكروا اللي انت عايش في ايطاليا. oui، عايش في ميلانو، توا عندي عام ونص ما روحتش لتونس. جيت بالذمه لل lancement تاع clip vidéo نتاعك جديد. oui، هبطت projet انا ونور شيبة، شقف الدنيا. d'ailleurs تمثل فيه وحيده الدريدي. وحيده الدريدي نحيوها برشا، نحيي نور شيبة زاده. وحيده توحشناك. فيه زاده جدوله شادي عرفاوي، قدم له تحية زاده. قدموا له تحية كبيرة. و l'équipe الكل، خدمة مزيانه برشا وان شاء الله عجب. الكليب تو presque خلط 2 millions de vues على اليوتيوب. تسمى énorme، تسمى بالكدا على الاخر. bravo، félicitations، يعطيك الصحة. اما نعرف انيس، اجا نقول لك انا وياك نقولوا معناتها اصحاب وكل شيء، donc انا عندي des scoops ممكن فما العباد ما يعرفوهمش. نعرف اللي زاد فما البوم حضر ومع اسامي كبار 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 برشا dans l'international. ان شاء الله هكا ولا نعطيو اسم على الطاير، هكا نعطيو اسم على الطاير. مثلا عندك featuring مع توري لينز. nice، واو، c'est énorme. شكون توري لينز؟ انت الوحيد اللي ما يعرفوش. انت عازم لا توري لينز. ربي شكون توري لينز؟ تعرفوا توري لينز؟ عندك زاده featuring مع بيغالي. بيغالي، بيغالي، بيغالي. اما توري لينز راهو يغني بيغالي. بام با با بام، فلوس في البنك برشا ارقام. استنى، حتى الثاني راه ما عرفوش، حتى بيغالي راه عملهم هذوك، بيغالي ما عرفوش. باهي، فما زاد معاه ساديك ال rappeur français. oui ساديك oui، في زاد مستر ايزي زاد rappeur. مستر ايزي، مستر ايزي. اسمعني، ال public نتاع دي تيب يظهر لي انا سنستهم بال afro، donc يعرفوا اكثر ال afro vibes. donc مستر ايزي نذكروا اللي هو معناتها في ال top نتاع les chanteurs afro، عايش في لندن، عنده برشا موزيكات. خاص تقول عنده ثلاثة صغار ولا منهم برشا موزيكات عديناهم في دي تيب وشطحنا عليهم وعملنا عليهم برشا برشا جو. donc featuring معاه. انت اصحاب انت وياه. اصحاب انا وياه، صحيح اصحاب. خلي كي اول مرة كي عملت بيه contact، قلت له مش كي بدينا مش نبدو في ال projet، قلت له قال لي منين؟ قلت له تونسي. قال لي تونسي. قال لي oui، قال لي تعرف عندي صاحبي تونسي. قلت له شكون؟ قال لي نضال السعدي. قلت له خويا مش بدكش عليا، ما تحكيش عليا، مش بدكش عليا. صحاب كدا، و j'ai utilisé الموسيقى نتاعو في ال spectacle نتاعي. ça fait plaisir خويا، ما شاء الله عليك، حتى انت خويا اسمك منور partout. يعيشك يعيشك، ميرسي. انيس فرحان برشا اللي بحذانا اليوم. on enchaîne مع سامي. سامي ثاني مرة معايا. ثاني مرة. ثاني مرة. سامي وقت جيتنا آخر مرة كان عندك مسلسل نقطة تحول. نقطة تحول اللي هو على ال digital. كان في ال digital 2019 وتعدى في التلفزة 2020. وتعدى في التلفزة 2020. توا السنة رجعت بحذانا كيف كيف، عندك مسلسل على ال digital وعلى التلفزة. ونجم نقولوا لك مبروك على خاطر ان شاء الله باش يتعدى في رمضان في التلفزة. donc بالحق حاجة تفرح على الاخر كي تشوف معناتها هكا un jeune اللي هو ي lance truc sur le digital وتلقى روحك معناتها عندك المسلسل نتاعك باش يتعدى في رمضان. الف مبروك، احكينا على ال projet. والله ال projet هذايا بديت فيه قبل كورونا عام ناول، قصيت عليه vu que ما عنديش حق باش نرجع نصور كما اي واحد، puisque اليوتيوب ماهوش مستعرف به في تونس، donc ما عنديش باش ناخذ autorisation باش نكمل. سنة كبرت الدنيا عاودت رجعت نصور فيه، صاروا برشا مشاكل فيه، اما الحمد لله يا ربي. شنو هما المشاكل اللي صاروا؟ ثم عباد بداو يمثلوا معايا قبل كورونا ما رجعوش يمثلوا بعد كورونا par exemple. ولاتني مشكل خاطر نصور بالديكور انا، فهمت؟ ماكش عامل des contrats معاهم انت؟ مانيش عامل خاطر صعب. لحظه، خلينا ندور هكا نولي نحكي معاك. انا صوتك عاود كل شيء من فما اللي بدلت الشخصيه، بدلتها بشخصية اخرى، وفما اللي نحيتها جمله، بدلت l'axe جملة complètement. هي ما العباد ما يدخلوش بعضهم كي يتفرجوا معناها. نكتب لهم. لا، انا باش نسال سؤال اخر وبالحق نسال sérieusement. ما تخافش معناتها كي انت تهبط مسلسل على الانترنت، على ال digital، كي باش يتعدى في التلفزة العباد ما يتفرجوش، على خاطر ممكن déjà تفرجوا فيه على الانترنت؟ لا، public ال digital وحده و public التلفزة وحده. انا نخدم على public التلفزة على خاطر امي وامك وبابا وابوك. فما عباد ما تتفرج كان في التلفز، يكذب عليك معناها. Public التلفزة كبير، وحتى عباد تتفرج فيه في ال digital راه باش يعاود يتفرج فيه في التلفزه، خاطر عبد يحب سامي دريدي ويحب العباد تمثل مع سامي دريدي، donc يتفرجوا فيه في التلفزه، فهمت؟ اما انا je vise توا العباد الكبار اللي هما كما قلت لك والدينا، وباش يعملوا فيه جو، خاطر ما فيش حتى رداء وما في حتى شيء. ايش تقصد في الرداءة؟ هذا الحكاية كل رداء. عائلة عائله. المراجه نتاع البلاتو. باهي، العباد يحبوا من اللي ضعاف ولا ضمر اكثر ها؟ حسيتها حسيتها. خفيف خفيف. خفيف خفيف، قبل كان رزين. رزين، توا يتعدى، توا يتعدى. الحمد لله. توا ولا يتعدى. عايشكم والله، محليكم. Bon، ما يتعداش برشا من برا برك. سامي، كيف ما قلنا donc من digital للتلفزه، العباد يحبوا سامي، ان شاء الله يتفرجوا فيه في التلفزه. كيف كيف فما شكون معانا اللي هو من الراديو للتلفزه، العباد يحبوه برشا ويتوحشوه نتخيل في التلفزه. ليديا، مرحبا بك بحذانا. مرحبا نضال، العباد تفرج فينا. Donc ليديا راديو توا في لا، بدايتها في التلفزة كانت صغرونا. لا لا لا، توا. باش يبدا يحسب لي عاد توا ذكر. Bien sûr عرفناك صغرونا في التلفزه. تتقرمش. تو محلاها هي، شنو؟ تتقرمش، تو تتقرمش، هي محلاها. خليه خليه خليه. هي مصطفى اللي معناتها كانت تحب تنبر في الراديو باش تمثل في رمضان و prof de danse معناتها. اخر همي انا هذا انجازاتي اللي عملتها انا في حياتي اكثر من هكا. بطلة عربية. مصطفى، ايش عندك رمضان السنة؟ C'est ma plus grande fierté. والله الحقيقة جاوني deux propositions، ما رفضتش. ما يا ربي من الكذب نتاعك. والله les scénarios كي قريتهم ما شدونيش. ما عجبوكش؟ ما عجبني شيء في رمضان السنه. ليديا، donc اول مرة في الراديو. اي، وليت من الصيف presque وليت نخدم في راديو اي. Ça va، عجبتك l'expérience؟ C'est nouveau، هاني مازلت قاعدة نتعلم. معناتها مازلت ما عجبتهاش. مازال ما تفرج فيا عارف. Donc وقتاش نجموا نسمعوك sur IFM؟ تسمعوني مع nouvelle génération مع طارق الحناشي كل نهار تحد، وفي الو IFM مع هاجر الحناشي كل اثنين وخميس. ما شاء الله تبارك الله، اش خليت؟ باهي، donc هذايا le volet radio. كيف ما قلنا مبروك لسامي، كيف ما قلنا مبروك الماستر سينا الالبوم الجديد، كيف ما قلنا مبروك لسيرين لل spectacle الجديد، انت باش نقولوا لك مبروك للمسلسل اللي باش يتعدى قبل رمضان، donc مش في رمضان، باش يبدا يتعدى قبل رمضان وبعد رمضان. العباد ديما يقولوا علاش ما عندناش حاجات تتعدى hors رمضان، يظهر لي من اول الحاجات اللي باش يتعداو hors رمضان، معناتها parmi les choses qui vont passer hors رمضان المسلسل اللي اسمه 13 غاريبالدي. يبدا le 28 افريل. يبدا le 29 مارس، يبدا le 29 مارس، ومن بعد باش يقص في رمضان apparemment ويرجع بعد رمضان. C'est une série policière en fait، اول مرة تتعمل في تونس. لا، تعاملت، سامحني. En fait الفكرة كنا صغار كان فما ابحث معنا، كان تتعدى مرة في فما اضحك معنا. ما صلحت لك. اقعد ما نصلحوا لك. Donc تفرجت فيها قبل، donc محلاه خاطر امين شيبوب reprend le truc، à toi de jouer، اليك الكلمه. En fait, ça va aussi faire participer العباد، خاطر كل حلقة فما un meurtre، والحلقة juste après العباد تعاون. دخلتني بعدي، صحيت فرحان انت توا. خير. اقعد اقعد. كيف بالنفس. ما تخليش ناخذ التركيز، ركز. ما قلت شيء. بالنفس. Donc ils vont faire participer العباد زاد، خاطر قلت لك كل حلقة c'est un crime، والعباد باش تطلع à chaque fois معناتها شكون كما ابحث معنا قبل. شكون المجرم معناتها، و ça va leur permettre de gagner برشا كادوات وبرشا فلوس وكل. Donc العباد باش يتفرجوا في الحلقه، فما شكون يموت، العباد يلوجوا شكون قتل. Sur une plateforme digitale. Sur une plateforme digitale، ومن بعد يربحوا. في المسلسل هذا شنو باهي الفكره، اش قولك مستر سين؟ فكرة top top. حتى راهو ماستر سينا كل titre نتاعو criminel، فما شكون يموت في ها. كيف فكرة. باهي، donc انت شنو ال rôle نتاعك في المسلسل؟ انا ال rôle نتاعي بنت ال commissaire اللي هو الاسعد بن عبد الله، donc انا je représente le côté personnel نتاعو. Qu'est-ce qui se passe في الدار معناتها، وانا بيدي ما نعرفش شنو صار في les crimes، donc انا بيدي باش نكتشف كيما الناس الكل و je vais participer زاده معاهم في ال jeu، donc voilà، j'invite الناس الكل باش تتفرج، معناتها حاجة مزيانه. اما ك idée vraiment ولا بحق ولا بحق. لا، très bonne idée، وان شاء الله beaucoup de succès. اسمعني، عندنا canapé الحقيقة très productif، تبارك الله ما شاء الله، عندنا canapé مزيان. Donc كيف ما كانت تحكي لي، العباد ينجموا يربحوا مع المسلسل هذا، وانتم تنجموا تربحوا معنا التويوتا كورولا اللي قاعدين تشوفوا فيها ورايا. هذه اكثر كرهبة تباعت في 2020، la voiture la plus vendue au monde 2020، وتنجم الكرهبة هذه تولي كرهبتك. خلينا نذكروا انه تويوتا كورولا هذايا très très bien équipée en termes de sécurité، فيها 7 airbags، écran tactile 8 pouces، climatisation automatique bizone، jantes alu، frein à main électrique. حاسيلو الكرهبة هذايا احسن rapport qualité prix تنجم تلقاه توا sur le marché، وتنجم تولي كرهبتك. 73 مليون و900 دينار ينجموا يوليو بتاعك، 73 مليون و900 دينار. Juste تبعث message في حرف A ل 85 810، message في حرف A ل 85 810. خلينا نبداو في l'émission تاعنا، نبداو بال danse. شكون عنده مع ال danse؟ شكون عنده مع الشيخ؟ نخيل الكل هنا، تخيل الكل. انا خاطيني. هاكم باش تتبعوا بعضكم، تعديوا تبعني، يلا. يلا تبعني. Donc باش يبدا سامي، من بعده سيري. باهي باهي bien bien، تنجم ترجعوا تخرجوا. D'habitude والله تحسب. باهي باهي، يتسمى بالكدا. شوية تعليقات، نعملوا شوية تعليقات. سيرين انا اقتناع ما تتبعش لعبه. ما تتبع حتى. سيرين ما على بالها بحتى واحد شنو عمل. شيخه حاجة. الغنية اللي تسمعها تو مش حتى وحدها، ما غلطت حتى مرة. الجماعة شنو قاعدين يعملوا؟ عجبني انا ماستر سينا وقت يلزموا يتبع سيرين. سيرين عنده نص الفوقاني يتبع في سيرين ونص الثاني يعمل لا لا انا rappeur، لا ما نهبطش انا rappeur. وليديا تحسها هي اللي توجه فيهم. انا نحشم، راني بالحق اول مرة انت تحشم؟ والله نحشم اكثر عبد تشطح فيهم. والله تعمل ما خير العادة. سامي تعمل في خدمة باهيه برشا على اليوتيوب، وقتاش تولي الخدمة زاده مزيانه في ال danse؟ سامي ما عادش تشطح جملة. ما عادش تشطح. والله ما عملش عروب يعني. مزود حاجة مزود. حط مزود برك. حط المزود. محلاها ليجا كي حاشمه، محلاها ليجا كي حاشمه، ليجا حاشمه. ولا ليه ولا ليه ولا نحشم انا. حشيمه ليجا. نكزت وحدها تنتر. باهي يعطيكم الصحة، pas mal. On enchaîne، نتعداو ال rubrique اللي بعدها، rubrique اللي تهزك لبعيد. اللي تهزك لبعيد، donc باش نفسر لكم شنو هي ال rubrique هذايا. ال rubrique هذايا proposée par ديليت شيك، المشروب جديد، المشروب البنين نتاع ديليس اللي يهزك لبعيد. donc باش نستحق ثلاثة منكم باش نفسر لكم ال rubrique. juste قبل خلينا نتفرجوا في الفيديو. شباب شبيها يا اخي؟ Normal هذه؟ معلش. واليوم اكتشفوا جديد ديلي شيك chocolat noisette. ديلي شيك بنا تهزك لبعيد. Donc كيف ما كنتوا تسمعوا ديلي شيك البنة اللي تهزك لبعيد. Donc مشروب جديد نتاع ديليس ياسر بنين، مصنوع من ابن حليب. بنة الحقيقة حاجة اخرى، le goût جديد هذايا اللي هو le mélange des deux chocolat و noisette. Donc تلقاوها في format ياسر مزيان كيف ما قاعدين تشوفوا، مع ال bouchon لهنا اللي هو ياسر pratique، يتحل ويتسكر d'une façon très pratique. باهي شنو هو ال rubrique هذايا؟ شنو باش نعملوا؟ باش ناخذ ثلاثة منكم باش تجيو لهنا مقابل l'écran هذايا. من الاول باش تبداو في عالم، باش تبداو في univers، بعد باش تشربوا ديلي تشيك. Bien sûr ديلي تشيك ال goût اللي يهزك لبعيد، باش تمشيو لبعيد، باش تمشيو ل univers اخر، باش تمشيو لبلاصه اخرى. واضح؟ كل واحد باش يمشي لبلاصه اخرى باش يتحول وباش يعمل un jeu جديد، واحنا لازمنا نطلعوا وين مشى. واضح؟ برا نبداو بك انت مصطفى، يلا جا معايا. باهي ستوفا، انت تو قدام l'écran، تو انت باش تقول لنا وين. باهي بعد باش نشرب ديلي شيك واحنا باش نشوف مع ال canapé لازمهم يطلعوا وين مشيت. واضح. انا توا خلينا نسهلوا المأمورية، انا توا في الحفصية. قاعد نفرد في ال fripe. OK. أنا قاعد نشري في الفريب مثلا. تفرد ولا تفرز؟ نفرد ونفرس زوز. خليك قدام l'écran. OK. Donc انا تو في الحفصية قاعد نفرد في ال fripe. Fripe fripe. كان نبيعوا فاسي. الماريو الاحمر برافو. هاي انت يا كيكة. انا تو في الفريب. وخرجت لك. ديليتش. ها؟ باهي مصطفى وين؟ مصطفى تحول. باهي صار changement الحقيقة ما تبعد على مصطفى الاخر. باهي انت تو وين؟ Canapé من غادي. هذا مصطفى اللي حسب رايك تحول مصطفى شنو صار؟ ميلانو. ها؟ هذه في ميلانو. قريب تقرب. هذا الشيء يوصل ميلانو هذا الشيء. ميلانو شنو تقول؟ فرنسا. ميلانو كيف كيف. ميلانو وارتم تاع ميلانو. ميلانو. ميلانو défilé. بيكا. ميلانو si vous voulez. ميلانو. علاش ميلانو si vous voulez؟ شنو حسب رايك وين مشيت؟ انا حسيت ما نعرفش مانكان قد الدنيا حسيت. فاش قاعد يعمل ترى وين؟ نعاود لهم démonstration. حاجة يحلم بها، حاجة يحلم بها حياته كاملة. وظاهره اصلا من غير ما نحلم، حاجة ظاهره ولات mannequin. Bien joué بيكا bien. كاو يزيك يزيك يزيك. Bien joué مصطفى. خلينا نجربوا توا version مع سامي. اجا بحذا سامي. ال situation الثانية، ال situation الثانية سامي انت توا باش تبدا من الاول تستنى في ال car فادت قالك وقت ما تحب تشرب كعب ديريشيك نتاعك. نذكروا juste قبل ما تبدا، نذكروا اللي يتفرجوا فينا اللي ال canapé les invités و les chroniqueurs كي يتحول هو يمشي لبلاصه اخرى، كي يتحول لبلاصه اخرى l'univers جديد نتاعك احنا ما نعرفوش، وانتم juste تشوفوا في écran اخضر وراه وهو معناتها بالتصرف نتاعو باش يفسر لنا وين. يلا عندك هاي. هو في ال car. هو تو في محطة ال car قلناها يستنى. هاي. اسمعني وريونا رانيا ومصطفى مان، وريونا رانيا ومصطفى كيفاش مان. باهي غادي في ال canapé. سامي وينو تو؟ باهي ليديا. لوس انجلوس. لوس انجلوس. ماستر سين. في دبي. في دبي. قربت. دبي. وين سامي انت تو وين؟ كنت تستنى في ال car شربت ديري تشيك شنو صار؟ وليت في عالم اخر ساعة. وليت في عالم اخر. والله عالم لا نعرفه وين، عالم مع مزيان على الاخر. في نيويورك يقولوا en tout cas اللي كنت تستنى في ال car وليت بالكرهبة نتاعك. ربي نحن. ها؟ انا نحب نتحدى ديري تشيك. كان هي vraiment باش تعرف انا شنو هي البلاد اللي نحب نمشي لها ولا البلاصة اللي نحب نمشي لها. مش كيفاش احنا باش نتعداو الرانيا؟ لا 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 انا فيسا تك تك هاي لنا 5 سوايع الناس الكل فيها بيكي مروه عيسى انت بيدك كنت غادي الناس الكل. امنيتي انا توا نمشي لها البلاد هذه. باهي OK. نجربوا توا ال version اخرى مع مصطفى. يلا. يظهر لي من الغناية عرفنا مصطفى وين. واضح الحكاية في دبي. باهي نتعداو توا الرانيا. يلا. رانيا انت تو كيف زاده باش تشرب ديري تشيك وباش تمشي لل univers. انا تو نعمل في قهوة. انت تو l'univers de base نتاعك قاعدة تشرب في قهوة. Tranquille في قهوة. اي نعناع كستين نعناع 300. في تليفوني. العنبه هذيك قهوة العنبه. ليه تقبل ما ثبت. تو تشوفوا في رانيا على transat وعندها نوار فوق راسها وكل شيء. نسال canapé حسب رايكم وين رانيا تو؟ في مصنع. مالديف. مصنع. ها؟ مصنع. مصنع. مصنع usine. usine usine. انا اقول l'île de Maurice. L'île de Maurice. L'île Maurice. سوق. اندولسي. اندولسي. سوق. في سوق. في سوق. بيكا. نعرفش ce sont les vacances، نحب نمشي، ما نعرفش هي وين، ما نحب نخرج عليها معناتها. صحيح. اجا. ما تعرفش على وين ما تحب تخرج. باهي انت توا رانيا في السيشيل. يا رب. شربت ديلي شيك ولقيت روحك في السيشيل. اما تعرف رانيا راهو الفازة اللي انت عملتها تو bien sûr بال fond chroma key وكل شيء، فما شكون عملها بالحق. شكون؟ فما شكون عملها. عرفني عليه. شرب ديلي شيك ومشى للسيشيل بالحق. خلينا نتفرجوا مع بعض. Have my heart, we'll never be worlds apart. Maybe in magazine. صحة صحة سامي، وانت زادة تنجم تصور روحك مع ديلي شيك البنة اللي تهزك لبعيد. donc تعمل فيديو كيف ما سامي، pas forcément في السيشيل bien sûr، اما كيما سامي déjà، كيما سامي ولا كيما مصطفى قبيلة. المهم اعمل لا كيما سامي بالرسم، كيما سامي ماذا بينا كي سامي. صعيب صعيب. هنا فيديو كيما سامي وتنجم تبعثها لل page فيسبوك ديلي شيك والا ال compte انستغرام ديلي شيك.tn. فما برشا كادوات يستناو فيكم غادي. ذكروا مرة اخرى ديلي شيك البنه اللي تهزك لبعيد، كيف ما تشوفوا كل واحد مشى ل univers، مشروب ياسر بنين مصنوع من ابن حليب. فما البارفان جديد ال goût chocolat noisette، et surtout تلقاوها في format ياسر مزيان avec un bouchon très pratique. هذا شنو تلقاو مع ديلي شيك. ايجا فاش تستنى يا معلم؟ ديلي شيك بنا تهزك لبعيد. On enchaîne، احنا ما تمشيوش لبعيد، نتعدى تو لل publicité ونرجعوا بعد الفاصل. يلا. Una mattina mi son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao.